وحات امك وحات امك ما تجيبش سيره لحد. الفكره دي هتغير طموحي. يعني ما تتكلمش فيها مع نفسك. لو انت عايز تخسر فلوسك فكر بالطريقه دي. كل اعوذ برب الفلق، كل اعوذ برب الناس. انا ما ينفعش اجيب سيره لحد. الفكره دي انا تعبت عليها سنين طويله من عمري عشان اوصل للمضمون ده، وخايف من العين وخايف من الحسد، لانه محدش هيفكر زي ما انا هفكر. اوعى تكون بتفكر بالطريقة دي. اسباب فشلك وفشل مشروعك واسباب عدم تحقيق احلامك هي الافكار دي. اعمل سبسكرايب للقناة وتابعني عشان نتعرف سوا ليه المشروعات او اغلب الافكار ما بتتحققش ولا بتكون موجودة في الواقع. كتير جدا بيسألوني عن فكرة ايه الافكار الجديدة او نعمل ايه. ممكن تشرح لنا يا دكتور؟ عندك فكرة جديدة؟ طب بص يا دكتور، انا عندي فكرة بس انا خايف اعرضها على اي حد، خايف اقول له فكرتي لان ممكن فكرتي حد يسرقها مني. انا الحاجة دي تعبت عليها وحلمت بيها شهور وسنين وقعدت افكر فيها، وكل حلمي وافكاري ان انا اوصل للنقطة دي. يا جماعة، الموضوع والعالم دلوقتي مش في فكرة الأفكار. اوعى تفكر في فكرة الأفكار. الأفكار كتيرة جدا، والبيزنسز والمشاريع الرائدة أكتر وأكتر، وكل العالم وكل الكرة الأرضية أكتر من 7 مليار نسمة عندهم أهلية ما بيفتقدوش للأهلية، بيفكروا بفكرة إن أنا عندي فكرة. أي بني آدم سوي أو متزن عنده فكرة السلف اكسبريشن، عنده فكرة التعبير الذاتي اللي هي فكرة أنا عندي فكرة، أنا أحسن واحد بفكر، أنا أحسن واحد عندي مشروع، أنا بس لو خدت فرصتي هكسر الدنيا، أنا هعدي المانش. عارفين المانش ده؟ كنا بنشوفه في الأفلام القديمة. لو سمحت، أنا لو جيت دلوقتي قلت لك إن في 5 بره الباب ده بيطيروا مركبين حاجة في ظهرهم وبيطيروا وبيعملوا استعراض، هتصدقني ولا لأ؟ أكيد هتصدقني. دلوقتي الشركات ما سابتش حاجة، اخرهم شركة تسلا وافكار الميموري وفكرة الليمبي 8 جيجا اللي هي بقيت واقع دلوقتي في حياتنا. الموضوع مش في الافكار، ومشروعك عمره ما بينجح عشان مجرد ان عندك innovative features او ميزات مبتكرة. دلوقتي العالم بيطلب منك فكرة الواقعية، ازاي تكون واقعي في تنفيذ مشروعك، ازاي تكون الفكرة اللي عندك قابلة للتطبيق، ازاي تقدر تنفذها وتوصل للإنجاز المطلوب او اللي انت عايز تحققه. وفكرتك انك هتشتغل عليها لازم يكون عندك فيها قناعات، ومش عيب ان يكون في فكرة موجودة ومكررة اكتر من مرة، لان كل فكرة بيكون ليها التشيب بتاعها. وعشان الفكرة تنجح لازم تكون واقعية وقابلة للتحقيق وقابلة للإنجاز. فكرة انك خايف وان افكارك مفيش زيها وان محدش بيفكر، انت فاهم غلط. لذلك لما يكون عندك فكرة اتشيفبل جدا وقابلة للإنجاز، ما تتأخرش انك تنفذها. احسبها صح واحسب الريسك بتاعها، ولكن خليك انيشيتيف جدا، خليك مبادر انك تستن السنة الحسنة اللي الناس هتتعلمها منك. لا ده انا كمان لما هنفذ الفكرة هيطلع كومباتيتورز يقلدوني وينفذوها. ده بالعكس، لازم يظهر منافسين ليك، لانه لو ماركت جديد او سوق جديد او ترند جديد وتوجه جديد، منافسك هيجي يزقك، منافسك هيجي يساعدك انك تكون ماركت ليد وقائد في السوق، هيخلق معاك الترند او التوجه. لو في 1,000,000 مستخدم هيتحولوا من كترة المنافسين وفكرة التوجه ان ما يبقوش 1,000,000 مستخدم، ممكن يوصلوا يبقى 10,000,000 مستخدم، 20,000,000 مستخدم. أرجوك بطل تحلم أحلام اليقظة وتقعد تفكر في أفكار خزعبلية وأفكار ملهاش أساس بالواقع، وبطل تفكر وتقعد تفكر من غير ما تنفذ حاجة. لازم تكون واقعي جدا. أكتر من المنصات موجودة في العالم،
منصات رهيبة جدا في مجال الاي كوميرس، لكن يا ترى نعرف منها كام منصة؟ نعرف امازون، نعرف اي باي، نعرف علي بابا، نعرف فيسبوك وتويتر وانستجرام. هتلاقي منصات محدودة جدا هي المشهورة والاكثر شهرة. لو جينا اتبعنا اخر دراسات هنلاقي انه في الفترة الاخيرة اكتر من 12 مليون موقع الكتروني اغلبهم فشلوا، او اكتر من 95% منهم on active، غير نشيطين بالمرة. فالموضوع مش ان انا اخش في مجال التكنولوجي، والموضوع مش ان انا اعمل محل جديد او فكرة جديدة او برودكتس او جودز جديدة. لا، الفكرة هل انا هقدر انفذها؟ هل هي قابلة للتحقيق؟ هل هي قابلة للقياس؟ هل هي قابلة للإنجاز؟ ولا هي عبارة عن وهم انت بتعيش بيه في حياتك وتقعد والنبي ما تقولش لحد، عشان خاطري ما تقوليش لحد، وتقعد تتكتم على الفكرة دول هيسرقوها. انا شفت ناس اصحاب مصانع عاملين اماكن وغرف معينة لسر الخلطة. يخرب بيتك، انت مجنون، انت لسه بتفكر بالطريقة دي؟ اي منتج في العالم اخده ادخله مركز تمام او مكان للتحليل، هيحللوا لي المنتج في دقايق بسيطة جدا، اقدر اعرف مكوناته. العالم انتهت فيه فكرة الخزعبلية وسر الخلطة واقفل على الروم واقفل على الماتيريال. مفيش الكلام ده. الفكرة دلوقتي ازاي تسبريدنج المسج بتاعتك، ازاي توصل الرسالة بتاعتك، لان اي منتج ليه رسالة، اي خدمة ليها رسالة، اي فكرة ليها رسالة. يا ترى عارف توصل رسالتك ولا مش عارف توصلها؟ يا ترى رسالتك واقعية تقدر تكسب منها وتكسب الناس؟ لان دلوقتي عشان تحقق اي فكرة لازم فيها فكرة الوين وين، لازم الكل يكسب، لازم البروديوسرز يكسبوا والكونسيومرز كمان يكسبوا. دول هيكسبوا بالرضا ودول هيكسبوا بالريتيرنز، بالعائدات. مفيش حاجة اسمها انا قاعد افكر وقاعد احلم ونايم بفكر وصاحي بفكر وبدخل الحمام بفكر. لا، خليك واقعي، قوم نفذ، قوم شيل ريسك، لانه البيزنس بيحتاج الى نسبة من الريسك، ولكن مش ريسك فيه تهور. انا بحسب افكار الريسك وبحسب انا ممكن اخسر ايه وممكن اوصل لايه. فالعالم انتهت منه فكرة الافكار، وان انا عندي مجرد افكار هنفذها ولا مش هنفذها. يا ريت نعمل ريسيرش كتير جدا في اي صناعة احنا بنشتغل فيها. ممكن تلاقي الفكرة اللي انت بتفكر بيها في الامارات بتتنفذ فين؟ في الهند. ممكن الفكرة اللي انت قاعد تحلم بيها في السعودية تلاقيها بتتنفذ في مصر. ممكن الفكرة اللي موجودة في البرازيل تلاقيها بتتنفذ هنا. يعني مفيش حكر على حد في الافكار. الافكار كتيرة جدا جدا، ولكن هل بتقدر تنفذها؟ هل بتقدر تحققها ولا ما بتقدرش تحققها؟ وللعلم اي منتج عشان ينجح او خدمة لازم يتوافر فيه كونسبت اساسية، وهي مفهوم اساسي. فكرة يا اما عندك كواليتي غير عادية، كواليتي رائعة، جودة عالية جدا، يا اما عندك انوفيتيف فيتشرز، ميزات مبتكرة. ولكن الاتنين لو انت مش هتوصل المسج بتاعتهم، لو مش هتوصل الرسالة بتاعتهم للعملاء بتوعك، هتبقى فيك، هتبقى يوزلس. بطل فكرة تخبي فكرتك، بالعكس اعمل على فكرتك برين ستورمينج، واعمل عصف ذهني، وشوف ايه اللي ممكن يكون عبارة عن ثغرات او ويكنسز، نقط ضعف في الفكرة بتاعتك. كمان الناس البلدة اللي هي مجرد بتاخد نسخ ولزق، يروح يشوف حد يعمل مشروع يعمل زيه، اللي هو بنسميه رياكتيف ماركت اورينتيشن. ايه اللي موجود في السوق فاعمل زيه، ايه اللي رائج في السوق فاعمل زيه. تيجي تلاقي شركات السياحة هي اللي بتشتغل، يروح الكل يفتح شركات سياحة. مش الكل هيكسب، الماركت ليدز بس هم اللي هيكسبوا. الناس اللي واخده ماركت شير او حصه من السوق هم اللي هيكسبوا. تيجي تفتح مطعم بروستد وشاورما، الكل يفتح زيك مطعم بروستد وشاورما، برضو مش هتكسبوا. اللي هيكسبوا هم الناس المسيطرة على الماركت شير او اللي ليهم ماركت ليدز. عشان كده بشوف مشاريع كتيرة جدا بتفشل بسبب الفكرة دي، انه الفكرة ملهاش فكرة، وان الفكرة عبارة عن خيال،
وان هي مش قابلة للتنفيذ ولا هينفع تتحقق ولا قابلة للإنجاز ولا حتى للقياس. بطل تفكر في أحلام اليقظة. لو انت ما فكرتش بواقعية ونزلت على الأرض عمر ما مشروعك هينجح. وهبسط لك الموضوع بإزاي يخسر مشروعك. لو عايز تخسر مشروعك اقعد فكر كده. لو عايز تبقى تنبل برضو اقعد فكر واسرع كتير. لازم تكون عملي ولازم تطابق أفكارك على الأرض ولازم تكون قابلة للإنجاز والقياس والتحقيق. تابعونا عشان نتعرف على أفكار كتيرة في عالم الإدارة.